انتبه وصول المليح لعبد الله تخطف حبايب في الجول شاطره وبسيطه ما تقولش ابدا معايا مع الاستاذه والفنانه التشكيليه استاذه منى بيننا يحيى لم يبق شيئا الا الذكرى يا قلبي لقد شاخ العمر والزمان كم عشت اسال نفسي من انا فانت ملكتني والعمر والعشق والشوق انت اشتياق الهوى بين شعري وقلمي انت ايها الفؤاد رسمتك بين قصائدي وفي قلبي والروح فيك تسكن بداخل خاطري أنت دفئي وذاتي يا حب العمر أراك قريب مني ومن قلبي وإحساسي ونبضي ألقاك دفئا عيناك تراني في كل لحظة لأنك أنت مني فقلبي ما زال لك طفلا يحبو إليك دائما نعم أحبك أنت نبضي وشوقي شكرا